أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم صيبا نافعا. مطرنا بفضل الله ورحمته. اللهم حوالينا ولا علينا. اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر.